احزر الاكلة اللي ببالي. Okay. امتيتي. اكلتك بيها تمن؟ اي. Okay، زين. اكلتك عراقية؟ لا. اكلتك من اي دولة؟ عراقية. Okay. لا، مو عراقية، يعني هي بالعراق تنوكل. ايه. زين، اكلتك مال مطاعم ولا مال بيت؟ اكثر شيء مطاعم. اكلتك برياني؟ لا. اكلتك باستا؟ لا. اكلتك من يا دولة؟ Sorry، اكلتك بها لون اصفر؟ يعني فيها تمن وها كل شيء بيها. اكلتك بيها لحم؟ اي. اكلتك بها يعني اكلات بحرية؟ لا. Okay. اكلتك دسمة؟ مو كلش. اكلتك بها خضروات؟ يعني اقصد مثلا طماطة، خيار؟ لا. العفو. اكلتك يعني تنوكل وين؟ بالعراق، بامريكا، وين؟ بكل الدول. اعطيني hint ثاني اريد من عندك. شنو hint؟ يعني وضح لي شنو هي. يعني اكله بدل السؤال. اكله اكلناها قبل شهر. اكلتك عرفتها. اكلتك اندومي؟ لا، الاكلة هي مندي. تعطيني انت تقول لي اكلناها قبل شهر. إي، ما اعرف شنو هي. ما اعرف شنو هي. عندك شنو الاكلة مالتي؟ شنو؟ السوشي. سوشي، يعني صعبة هاي سوشي. لا، والله جداً المفروض سهل. دومه هاي. جدا سهل، ايش عليا؟ وهذول بالعراق وين اكل سوشي؟ ما ناكل سوشي. شنو انتوا كنتوا تاكلون سوشي لو ما تاكلون سوشي؟